من هنا انطلق النور، ونزلت رسالة السماء الخاتمة، ومن هذه البطاح المباركة بدأت الدعوة، وصبر أصحابها وصابروا على أعبائها وتضحياتها. وعندما واجهت جدار صد في أرض انطلاقتها بدأت تسعى إلى النصرة فيما حولها. تعثرت في البداية، لكنها بالجهد والألم ورعاية الله حققت أهدافها. وفي عمل توثيقي هو الأكبر من نوعه تجولنا في الأماكن التي حدثت فيها تلك الوقائع العظام منذ ما قبل الولادة إلى الوداع، وسعينا إلى الربط بين الحدث وبين الشاهد حتى تظل الشواهد دالة على تلك الأحداث وتبقى ذكرى حية ماثلة أمام الأجيال. إنها مسيرة كاملة عرفت بالسيرة النبوية الشريفة، وهي ليست مجرد وقائع تروى، بل هي جوهر الرسالة التي حملها رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم إلى العالمين، وغير بها موازين الحياة وأخرج الناس من الظلمات إلى النور. وستظل هذه السيرة ماثلة أمام المسلمين قدوة لهم ونموذجا حيا فاعلا يهتدون به في حياتهم. قصة نحكيها من البداية للنهاية، وبنور الإسلام عم الضياء. إسعادي وخيري ومنك الجود. بعد فتح مكة أعلنت قبائل كثيرة في الجزيرة العربية ولاءها للإسلام والمسلمين، فالأماكن المقدسة التي كان يحج إليها العرب منذ قديم الزمان لم تعد الآن من مسؤولية قريش الوثنية، بل هي من مسؤوليات المسلمين. ورغم ذلك فإن هناك قبائل في بعض المناطق القريبة من مكة رأت في الفتح خطرا عليها وزاد من عدائها للإسلام. وكان في مقدمة هذه القبائل هوازن وثقيف التي كانت تقطن في منطقة الطائف، أكبر المدن في الجزيرة بعد مكة ويثرب. اجتمع زعماء هذه القبائل وقرروا المسير لقتال المسلمين، وعلم المسلمون بخروج أعدائهم فأرسلوا عيونهم يتعرفون عدتهم وهيئتهم، فرأوا كثرتهم وقد تجمعت في حنين. وحنين واد بينه وبين مكة 17 ميلا من جهة عرفات. نحن الآن في طريقنا إلى منطقة مهمة جدا من مناطق السيرة النبوية. هذه المنطقة حدثت فيها معركة كبيرة، طبعا هي يعني مذكورة في القرآن، ويوم حنين. نحن الآن في طريقنا إلى منطقة الشرائع، وهي شرق مكة المكرمة
في الطريق الذاهب إلى الرياض وإلى الطائف من ناحية طريق السيل، ويسمى طريق السيل في هذه الأيام. تبعد مسافة لا بأس بها عن مكة المكرمة. غزوة حنين كان لها ظروف خاصة. قريش الكافرة قبل أن تدخل في الإسلام، قبل فتح مكة، كان بينها وبين هوازن قبيلة كافرة أيضا تسكن في الطائف عداء، وكانوا ينتظرون يعني القضاء على بعضهم. إذن الكفار ما كانوا كلهم جبهة واحدة، فقريش عداءها مع المسلمين وعداءها مع هوازن، وهوازن عداءها مع قريش والمسلمين، والمسلمين عندهم عداء مع الطرفين. فإذا ثلاث أطراف كلها تكره بعضها. منك إسرائيل. منطقة الشرائع منطقة كبيرة جدا وممهدة، ما فيها جبال كثيرة، ولكنها منطقة مفتوحة، مما ساعد على حصول بعض المشاكل في معركة حنين. نزل هوازن وثقيف من الطائف، وحصلت المعركة في هذه المنطقة التي سنقف عليها. وقوع معركة حنين بعد فتح مكة الذي تحقق بسهولة ولد لدى المسلمين إحساسا بالكثرة وبالنصر جعلهم لا يكترثون بقوة هذه القبائل. غزوة حنين كانت بعد فتح مكة، وكان العدد فيها كبيرا، وربما لم يكن منضبطا بما فيه الكفاية، لأنه دخل من يسمون بمسلمة الفتح. تحرك المسلمون بجيش بلغ عدده 12,000 مقاتل، وهم الذين شاركوا في فتح مكة ومن انضم إليهم من أهل مكة. وكان تحركهم في 6 من شوال سنة 8 للهجرة، أي بعد أيام من فتح مكة. هذه المنطقة التي أقف فيها الآن تسمى منطقة الشرائع كما ترون، وهذه إشارتها منطقة الشرائع. هذه المنطقة حدثت فيها طبعا في إحدى هذه الأماكن من الصحراء معركة مشهورة جدا في تاريخ الإسلام، وهي معركة حنين التي حدثت بعد فتح مكة مباشرة. النبي صلى الله عليه وسلم وصلت الأخبار، فقرر أن ما يلتقيهم في مكة، يلتقيهم في الطريق. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم. قريش الكافرة اللي الآن أسلمت، طبعا كثير منهم من الإسلام ما استقر في نفوسهم، خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم. صفوان بن أمية ظل على الكفر ما أسلم، مع ذلك ساعد المسلمين بالسلاح، والسبب عدائهم لهوازن. فالآن النبي صلى الله عليه وسلم مع قريش، حتى كفارهم يخرجون نحو هوازن. في 10 من شهر شوال وصل الجيش الإسلامي إلى حنين، وكان مالك بن عوف قد سبقهم إليه، فأدخل جيشه بالليل في ذلك الوادي، وأصدر إليهم أمره بأن يرشقوا المسلمين فور وصولهم. في البداية كانت هزيمة للمسلمين، لم تنفعهم كثرتهم، لكن استقرت المسألة بثبات النبي صلى الله عليه وسلم، وعدد قليل ثبت مع النبي صلى الله عليه وسلم فقط 100 واحد أمام 10,000 من الكفار. كان جيش المسلمين 12,000، أول مرة المسلمين أكثر من أعدائهم. لم يتنبه المسلمون لكمائن عدوهم في مضايق هذا الوادي، فبينما هم ينزلون فيه انهمرت عليهم النبال من كل صوب، ثم هاجمتهم كتائب عدوهم، فتشتت جمع المسلمين وهزموا هزيمة منكرة. عدم الثقة بالله أو قلة التمسك بدين الإسلام والتوكل على الله سبحانه وتعالى أثر في معنويات المسلمين. أمر آخر أن القبائل التي اجتمعت صنعت كمينا للمسلمين، وأيضا أعداء الإسلام أحضروا معهم أطفالهم ونسائهم، فهي معركة كانت شرسة، وكان هناك تخطيط وترتيب طويل في هذه المعركة. ويبدو أن القوة الاستخباراتية لهوازن كانت قوية جدا، فإن مالك بن عوف النصري زعيم هوازن قد أرسل رسلا وحاول أن يستقرئ حركة المسلمين، وكمنوا لهم في الوادي،
في عماية الصبح، يعني في وقت الظلام. فكان المسلمون يسيرون ففوجئوا بالسهام تنهال عليهم من كل جانب، فولى الكثير منهم وانهزموا، وكان بعضهم يقول لن نهزم اليوم من قلة. لم يبقى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا عدد قليل من المهاجرين والأنصار لم يتجاوزوا 80 رجلا، فراح رسول الله ينادي في الناس أن يتجمعوا ويدعو ربه الثبات والنصر. لما ثبت النبي صلى الله عليه وسلم وثبت الذين معه استطاعوا أن يقلبوا الموازين العسكرية ويهزموا هوازن، وفرت القوة العسكرية لهوازن. أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عمه العباس أن ينادي الصحابة بأعلى صوته، واستأنفوا القتال حول النبي صلى الله عليه وسلم، وما هي إلا ساعات حتى انهزم العدو هزيمة منكرة. هنا ثبت أن القوة الكثرة وحدها ليست قوة، ولكن بقيت الفئة القوية المحيطة بالنبي صلى الله عليه وسلم بضع مئات من السابقين الأولين. ناداهم النبي صلى الله عليه وسلم: يا عباس نادي أصحاب الشجرة، نادي أصحاب الثمرة، نادي الأولين السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار. فرجعوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وكان الواحد منهم وهو فار إذا سمع النداء رجع بقوة. تجمعوا حول النبي صلى الله عليه وسلم وقاتلوا واستبسلوا حتى تحولت الهزيمة إلى نصر. وقد عفى النبي صلى الله عليه وسلم عن الكثرة التي ولت الأدبار في غزوة حنين في ضوء إدراكه لطبيعة المعركة والظروف التي وقعت فيها. من الدلالات التي نخرج بها أن القيادة المؤمنة المسلمة تكون واسعة الصدر والعفو والسماحة. النبي صلى الله عليه وسلم تجاوز عمن انهزموا وفروا ولم يعاتبهم بكلمة واحدة. وما لي غير باب الله. والنبي صلى الله عليه وسلم تجاوز عمن قاتلوه بعد أن استسلموا، وأعاد عليهم أموالهم ونساءهم وذراريهم وكأنهم لم يقاتلوه ولم يحشدوا الجيوش في مواجهته صلى الله عليه وسلم. غنم المسلمون في معركة حنين وما تلاها من ملاحقات في الطائف غنائم كثيرة. أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتجميعها في الجعرانة، ولم يقسمها حتى فرغ من غزوة الطائف وهو يلاحق فلول هوازن وثقيف، وكان يتأنى في القسمة على أمل حضور هوازن تائبين فيحرزوا ما فقدوا، ولكنه لم يجئه أحد، فبدأ بقسمة المال ليسكت المتطلعين من رؤساء القبائل وزعماء مكة. وفي هذه المنطقة التي حصلت فيها معركة حنين، لو اتجهنا أيضا يعني في اتجاه الشرق قليلا سوف نصل إلى منطقة تسمى الجعرانة. ومنطقة الجعرانة هي المنطقة التي حدثت فيها حادثة توزيع الغنائم بعد معركة حنين. كانت نتيجة هوازن وحنين من أعظم النتائج العسكرية للمسلمين، وطبعا ارتفعت القوة الاقتصادية للمسلمين درجات بغنائمهم بهوازن بسبب ما حدث من إقبالهم بكل هذه الأموال الضخمة. فتغيرت الموازين الاقتصادية للمسلمين بعد هوازن. بعد هوازن ما عاد في فقر في المسلمين، صارت القوة الإسلامية قوة اقتصادية رئيسية في الجزيرة. كان المؤلفة قلوبهم أول من أعطاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من الغنائم، وكان نصيبهم منها كبيرا. كما أبدى بعض الأنصار اعتراضهم على التوزيع، وقال بعضهم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤثر قومه،
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، فجمع الأنصار وتحدث إليهم حديثا مؤثرا. منطقة الشرائع بالقرب منها منطقة تسمى الجعرانة، والجعرانة هي التي قسم فيها النبي عليه الصلاة والسلام الغنائم بعد نهاية معركة حنين، وحدثت فيها حادثة جميلة وحادثة مؤثرة، وهي حينما وجد الأنصار في أنفسهم بعض الألم، وقالوا وجد النبي عليه الصلاة والسلام أهله وأصحابه فأعطاهم الغنائم وكأنه نسينا، فجمعهم وقال لهم كلاما مؤثرا، وقال والله لو سلك الأنصار فجا وسلك الناس فجا لسلكت شعب الأنصار أو فج الأنصار. ثم قال اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. ثم قال والله لولا الهجرة لوددت أن أكون من الأنصار. فبكى القوم حتى أخضروا لحاهم في هذا المكان اللي اسمه الجعرانة. قالوا أن النبي عليه الصلاة والسلام ربما خص غيرهم بهذه الأعطيات ولم يعطيهم شيئا، لكنه عليه الصلاة والسلام عمل على أن يطيب خواطرهم. ولما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من قسمة الغنائم في الجعرانة أهل معتمرا منها، فأدى العمرة وعاد بعد ذلك إلى المدينة في مطلع شهر ذي القعدة سنة 8 للهجرة. هذا المسجد الذي ترونه خلفي هو مسجد الجعرانة، رمم حديثا، مسجد له تاريخ والمنطقة لها تاريخ. في هذه المنطقة وزع النبي محمد صلى الله عليه وسلم الغنائم بعد معركة حنين. وفي هذا المكان وفي هذه المنطقة الجعرانة أحرم النبي عليه الصلاة والسلام بالعمرة وذهب إلى مكة واعتمر بعد معركة حنين، ثم ذهب إلى المدينة المنورة. وأيضا في هذه المنطقة حدثت الحادثة الشهيرة حينما قسم الغنائم على المؤلفة قلوبهم وبعض من أسلم حديثا، فوجد الأنصار في نفوسهم شيئا، وجلس النبي عليه الصلاة والسلام معهم هنا وتحدثوا وبكوا، وقال لو سلك الناس شعبا وسلك الأنصار شعبا لسلكت شعب الأنصار، اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. هنا بكى النبي محمد عليه الصلاة والسلام والأنصار معه رضي الله عنهم. خرج المسلمون من معركة حنين بدروس كثيرة، وأعادت إلى ذاكرتهم وقائع معركة أحد، لكن الله سلم هذه المرة فأعاد إليهم ذكرى نصر القلة في معركة بدر. غزوة حنين الآن يا هؤلاء أنتم كثيرون، اذكروا في بدر يوم كنتم قليلي العدد انتصرتم، هنا أنتم الآن كثيرون لم تنتصروا، لأنكم وضعتم الأمور في غير محلها، نسبتم الأمر لأنفسكم، اكتفيتم بأنفسكم عن ربكم. المشكلة التي كانت في حنين هو أن المسلمين قصروا في الاعتماد على الله، اعتمدوا الأسباب واعتمدوا عليها. وما لي غير باب الله. هناك العديد من الدلالات، منها أولا أن المسلمين كما قال قائلهم لا يقاتلون بعدد ولا عدة، إنما يقاتلون بهذا الدين، يعني بتميزهم. الجانب الآخر أن الله هو الذي ينصر الناس وهم المحتاجون إليه، وليسوا هم الذين ينصرونه وهو لا يحتاج إليه. الأمر الثالث أو الدلالة الثالثة أن هناك في المسلمين أناس أصحاب معادن زكية نقية صافية، هم الذين يعتمد عليهم عند الملمات والأحداث، ويحفظ الله بهم الأمة والملة. أعظم الدروس هو الفكرة التي استولت على أحد الجند من جند المسلمين، وهي أنهم إنما ينصرون من كثرة، وهذه قضية لا ينبغي أن تبقى في ذهن مسلم مهما بلغ جيشك. ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم.
يا إلهي وسيدي. ولكن بعد غزوة حنين أصبح المسلمون القوة الأولى في الجزيرة العربية، وبدأوا يناجزون قبائل ومواقع ما زالت تناوئهم، فتوجهت جيوشهم شمالا نحو تبوك في رسالة موجهة إلى القبائل المعادية وإلى الروم الذين يقفون على تخوم جزيرة العرب يراقبون تنامي قوة المسلمين باهتمام كبير.